السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى أنها تلقاكم في أحسن الأحوال إن شاء الله يا رب. الوصفة اللي بغيت نقدم لكم اليوم سهلة وبسيطة وكتجي ناجحة، ممكن توجديها في الفطور ولا في الكوتي ولا جاوك شي ضيوف على غفلة، لأنها ما كتاخدش الوقت بزاف، وهي الحريشات في الفرن. كنحتاجوا لها في المقادير واحد نص كيلو ديال السميدة الرقيقة، 500 غرام، ربعة ديال السميدة الغليظة 250 غرام، جوج الأكياس ديال الخميرة الحلوة، جوج الأكياس ديال الفاني، قبصة ملح، كاس ما بين زبدة وزيت، كاس ديال السكر سنيدة، نصف لتر حليب، وواحد المكونات اللي كتعطي النسمة فيها زوينة، النافع، ملعقة كبيرة من النافع، ملعقة كبيرة من الكوك ولا جوز الهند، وملعقة كبيرة من الزنجلان. أول حاجة كنديرو أخواتي هي أن نضيفو السميد، كنضيفو ليه داك الخليط ديال الزبدة والزيت. ونبسبسوها ولا نكسكسوها حتى كتشرب ديك الحبيبات ديال السميدة هذاك الزبدة والزيت. كتقول لي على هذا الشكل هذا. ثم كنضيفوا باقي المكونات، كنبداو بالملح، هاد المنسمات هما صحيين، كيس واحد ديال الخماره ديال الفاني، والكيس الاخر اللي بقى لينا ديال الفاني غادي نضيفوه لهاد السميده الغليظه باش نحتاجوه في التزيين. نضيفوا الخمارات بجوج، وسنيده، نخلطوا هذه المكونات مزيان. من بعد ما نستجمعوا العناصر كاملين غنبداو نضيفوا الحليب تدريجيا، غنخليوها شويه جاريه، ما كندلكو ما والو، كنخلطوها بالاصابع ديالنا، نخليوها شويه جاريه وترتاح واحد 5 دقائق بما شربت السميده هاد الحليب هذا. من بعد ما شربت السميده داك الزائد ديال الحليب ولات بهذا الشكل هذا، كتبقى رطبه. وضفت الساشيه تاع الفاني للسميده الغليظه، خديت هاد الكاب غادي نمرمدو بالسميده الغليظه باش ما تلصقش في ديك الكويرات، غنديروه هو اخواتي باش الكويرات ديال الحريشه يجيو كلهم عندهم نفس القياس بهذا الشكل هذا، ونمرمدوها بالسميده الغليظه ونوضعوها في اللاط. والفران راني شعلت عليه، خاصو يسخن مزيان عاد نديرو فيه الحريشه ديالنا. غنستمر بهذه الطريقه حتى ندير الحريشات ديالنا كاملين. من بعد ما كملتهم غادي ندخلهم دابا للفرن سخون من قبل، غنشعل عليهم من الفوق حتى يتشقوا عاد نشعل من التحت. والحريشات ديالنا هما هادو، من بعد ما خرجتهم من الفرن هانتوما كما كتشوفوا ذهبيين ومشقين. كنتمنى يعجبوكم وتجربوهم ان شاء الله، وبقى لي الا نقول لكم كل يوم وانتن الى الله اقرب، والسلام عليكم.